عليكم، مرحبا بكم في قناتي شهيوات الفتيه. اليوم جيت بكم ثاني الحي الميلودي. كاينه واحد السفليه وكاينه الطروازيام، هذه ار بلس 3 كما كتشوفوا. هذه هي الدار. غادي نصوروا دابا السفليه ومن بعد نطلعوا للطروازيام. هذه هي الدخله ديالها كما كتشوفوا. الباب يعني حاجه بلاندي. غادي نسدوا الباب باش تبان لكم الشقه. نردوها شويه. وهذه كما كندخلوا كاينه وسط الدار. قبلتنا الكوزينه، ومن هنا كاين الصالون وكاين الغرف، جوج غرف وسط الدار كما كتشوفوا. انا دابا حدا الباب اللي دخلنا منه. على اليمين في الدخله كاين الحمام، فيها حمام واحد. غادي الحمام كبير تحت الدروج، ها هو يعني متسع. ملي كنخرجوا من الحمام كاين الصالون فيه هاد التقويصه، وهذا هو الصالون جاي كاري. وهذه الديكوراسيون اللي كاينه في السقف ديال هذا النقيش، وفيه سرجم اللي كيطلع على لاكور كبير. لاكور هانتوما كيما كتبان لكم من هنا مزلجه، يعني قريب حتى للفوق. غنمشيو نوريكم الغرف. قبلت الصالون كاين جوج الغرف. هذه الاولى ديال هاد صباغ الخيال في الكري كما كتشوفوا، وفيها سرجم على الدخله. هذه هي الغرفه. يعني هاد القبس بهذا الشكل في السقف. كاين بلاكار كوليس. هذه الغرفه الاولى، ودابا الغرفه الثانيه. هاد الشقه اللي كتوجد في حي الميلودي او رياض الميلودي بوزنيقه، وفيها البلاكار الثاني، يعني الغرف بجوج بلي بلاكار كوليس. وهذا هاد التقويصه هنايا ديال الدخله ديال باب الكوزينه. وهاد الكوان اللي كاين هنا في السيجور او وسط الدار كما كتشوفوا. كاينه لهيها بلاصه التلفازه، وهذيك الباب اللي دخلنا منها. هذاك الحمام، وهذا الصالون، وهذه الكوزينه. هي هذه بلاصه الثلاجه. كوزينه متسعه، وهادو البلاكارات، الفور طبعا لا بلاك ولا هوت. بلاكارات الفوق والتحت. وهذا سرجم كيشوف اللاكور، وهذه لاكور يعني مجلجه كامله ومسقفه بالكرياج. وهذه هي الشقه اللي جبت لكم في حي الميلودي. الصباغه كلها بالكري مفتوح، يعني الخيال. الكوزينه في الكري، وسط الدار والصالون في البيض، والغرف وحده في الكري وحده في البلانكاسي اولا البيج. وهادو هي الشقه اللي جبت لكم في رياض الميلودي. ودابا غنطلعوا نصوروا الطروازيام. تابعوني. غنطلعوا دابا للطروازيام، نطلعوا تابعوني حتى نوصلوا للشقه. كاين اينوكس، وكاين هاد لا ديكوراسيون اللي كاينه هنايا، يعني حاجه زوينه. دابا غنطلعوا للطروازيام. كما كتشوفوا مازال بالبلاستيك، يعني جديده. بروميي ودوزيام تسكنوا. دابا الطروازيام والسفليه اللي باقيين غنطلعوا نشوفوها. ديال الباب ديال الشقه اللي في الطروازيام. كندخلوا على الباب.
ما كاين حتى حاجه مربح. كتبان هاد وسط الدار نتوما كتشوفوا متسعه. كما كندخلوا كاينه الكوزينه كبيره ما شاء الله، نتوما كتشوفوا يعني تحط فيها سالامونجي ولا كليسه بلديه، بلاصه الثلاجه، بلاكارات. هذه الشقه فيها 100 متر، الفور لا بلاك لا هوت. كاين سرجم كيطلع على لاكور، يعني مشمشه مهويه. كما قلت لكم مازال هنايا بلاصه الثلاجه اولا لهيه، يعني شنو ما بغيتي دير هنايا. وعندك كليسه هنايا بلديه اولا سالامونجي. دابا غنخرجوا من الكوزينه، كنلقاو الحمام على اليسار ملي كندخلوا، هو هذا. يعني حاجه جميله اللي حتى غادي حتى السقف حتى الفوق. غادي ندورو كنلقاو الصالون في هذا القبس القيش بالصفر. نتوما كتشوفوا الشمس تبارك الله، الدار مشمشه ها هي وكبيره. الصالون كبير فيها هذا القبس. هذه النظره ديال الشقه اللي فيها الصالون وثلاثه الغرف ووسط الدار وجوج حمامات والمطبخ مجهز. هذا فيه سرجم الغرفه الاولى مشمشه، هانتوما كتشوفوا الشمس فين ضاربه، والبلاكار كبير كوليس. غنشوفوا الغرفه الثانيه. هنا في وسط الدار كاينه هاد لا ديكوراسيون بلاصه التلفازه، يعني دايرينها بتحجرات وصابغينها بلاصه التلفازه فين كتركب. يعني هنايا كليسه السيجور. هذه الغرفه الثانيه حتى هي بالحمام، يعني ديال لي بارون. هانتوما فيها الدوش، بلاصه الدوش، البيبان ولافابو شاكوم الطواليت. وهذا البيت الغرفه الثانيه اللي كتوفر على صغار الخيال في الصومو، وفيها بالكون. غادي نوريه لكم. هو المهم هذه هي لافي ديال الدار، يعني الحي جديد، وان شاء الله ما تبقاش تلقى كاع الشقق فيه. وهذا بلاكار اللي في الغرفه الثانيه حتى هي فيها بلاكار. غنمشيو دابا للغرفه الثالثه. وهذه الغرفه الثالثه اللي كتشوف، هذه ما فيهاش بلاكار، يعني بيت الجلوس. ها هي هادوما البيبان اللي دايرين، يعني معود مزيان. وفيها سرجم كيطلع على الواجهه الثانيه ديال الظهر ديال الدار، يعني كيطلع على الشارع اللي كيجيب للرياض الميلودي. كتبان عندنا هنايا مدرسه ديال لجنه الادارسه بريفي خاصه. وهذه هي الشقه اللي جبت لكم في جزيئه رياض الميلودي، اللي فيها 100 متر، جوج حمامات، ثلاثه الغرف، وسط الدار، والكوزينه كبيره تبارك الله. واللي كيهمو الامر غادي نخلي لكم الثمن ديال الشقق اللي كيتواجدوا في ار بلس 3 كاملين. هذه الشقه الثالثه وصورت السفليه قبل منها، يعني هما اللي باقيين كاينين. اللي كيهمو الامر يتصل بالرقم اللي في صندوق الوصف، وانا غادي
تلقى المعلومات كامله عندي. ومرحبا بكم في بوزنيقه وفي رياض الميلودي، والى فيديو اخر ان شاء الله وحي اخر.